حسين لاباس؟ الله يحفظك اخويا محمد. الحمد لله بارك الله فيك. اش هاد الجديد سي محمد الثاني؟ جديد ثاني خويا حسين، حنا راه ديما جديد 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 جديد. اسيدي الله يعطيك الصحه سي محمد. جديد جديد، واي حاجه وصلنا عليها الكريه اليوم صباح الغدا ما كاينش حتى الصباح ولا تسناونا. الله يعطيك الصحه. هذه مكوموندي هذه ولا كيفاش؟ لا هاد لافيسيل عليها الطلب بزاف، كنا جبناها وتبعت عاود جبت واحد جوج بياسات من ديبو. واحد السيده كانت صيفطت لي واحد ميساج بكري قالت لي دير لنا واحد الفيديو على ماشينه لافي بوش. اييه، وهذه فرصه باش نديروا ليها هذا الفيديو هذا، الا شفتها نحلها نشوفوا المكونات ديالها وكيفاش كتخدم والبروغرامات اللي فيها. المهم الريفيرونس ديالها بالضبط، هذا هو الريفيرونس ديالها اس ام اس 25 ا اي 00 في. هذا هو الموديل ديالها بالنسبه للناس اللي بغاو يعرفوا هذا الموديل بالضبط وبغاو يسولوا فيه مثلا. وهاد لا ماركه السيفاتين اييه، هذه راه مارك بوش، ماركه بوش. وكتبان لي هذه كتمشي شويه سي محمد. هذه كتباع، هذا الموديل هذا كيتباع بزاف، فيها بروموسيون داكشي علاش. هذه البروموسيون مزيان. واش عرفت المحل ديالنا فين كاين حسين؟ نعم اخويا. عرفت المغازه ديالنا فين كاين؟ ديبو، بالنسبه لديبو المغازه فين اخويا؟ المغازه سيدي، هاد المغازه هذه كاينه في اكادير. كاينه بالضبط في الهدى، كاينه حدا مارجان وكارفور ديال الهدى. عندنا المغازه الاخرى كاينه في ولاتيمه هواره. كيحملوا نفس الاسم سي محمد؟ هما فرع دابا اللي كاينه في ولاتيمه سميتها تيليسوس. تيليسوس هي عندها جميع لي زارتيكل اللي عندنا هنا كاين تما. هذه جالاكسي ديجيتال. جالاكسي ديجيتال. هذه درناها هنا في اكادير بالنسبه للناس اللي كاينين هنا في اكادير، قلنا لهم هذه المغازه هنا باش نقربوا الناس ديال اكادير اللي يتمنوا لي سكان. وبالنسبه لهاد لا ماشين ديال بوش السي حسين، اييه، راه ديال باش الصوت يسمع مزيان. هاد لا ماشين ديال بوش راه فيها لي سيري، فيها السيري 1 السيري 2 السيري 4 والسيري 6. اييه، اش من سيري هذه سي محمد؟ هذه السيري 2، هذه السيري 2. السيري هو السيري ديالها هما هذه السيري 2. لا مارك بوش شي حاجه كاليتي مزيانه توب كما كتشوف معايا. وراه اينوكس، هذه كري هنا كري وهنا اينوكس. هذا راه غير واحد البلاستيك مغلفه به من هنا. يا لقيتني غنسولك نقول لك كيفاش شنو هو هذا اللون الخز اللي فيهاش. هذا اللون هذا بلاستيك، هذا غير بلاستيك. كيفاش تيحيد هذاك السي محمد؟ واش قرب ليها هنا تشوف. اييه، لا عندك اينوكس، هذه راه اينوكس. اينوكس هذه السي حسين اينوكس كما كتشوف معايا. بوش لا مارك بوش. غادي نشوفوا لا فيش تكنيك ديالها واش كاينه هنا ولا ما كايناش. كيف دايره من داخل السي حسين. واحد القضيه السي الحسين، شنو هي سي محمد؟ بالنسبه لهذا الكاتالوج اللي كيجي مع اي برودوي، اييه، ماشينه لافي، ماشينه فيسي، الثلاجه ضروري ياخذوا الناس هذا غير يشوفوا، ما يقرا كاع الا ما فيه اللي يقرا، غير يشوفوا ويشوف هاد الصور اللي هنا. راه ضروري راه عندهم واحد يعني واحد الاكسبيريونس كيفاش تخدم لا ماشين ولومبانات اللي يقدروا يوقعوا شي بياسه ما عرفتها فين تحط. هاد لي كاتالوج كلهم راه عندهم وظائف مهمه. داكشي علاش داروهم. يعني يحاول الانسان ما يديرش السوا في هذا الشيء، يعني على الاقل يقلب. راه دابا هادشي مكتوب بالعربيه وبالفرنسي، اي حاجه كيفاش كتخدم وكل شيء كاين هنايا. بزاف ديال الناس كيشدوا هذا الكاتالوج كيقطعوه هما الاول، كيشدوه الدراري كيوضروه داكشي. وهذا الكاتالوج راه فيه جميع المعلومات. بالنسبه لا ماشين الافي كما شفت بكري السي حسين، جات عندنا ديك السيده اللي قالت لك لا ماشين الافي راه شاعل فيها واحد الحرف. سمعتها الصراحه، سمعتها. علاش هذاك المشكل كيكون في لا ماشين ولا في لا فيسيل كيعطي واحد الكود، كيطلع لك داك الكود في ليكرون كونكوا راه هذا الكود راه عنده واحد الدلاله. وباش تعرف هذاك الكود كتمشي لهذا الكاتالوج كتبحث عليه كتلقى هذاك الكود شنو كيعني في لا ماشين ولا في لا فيسيل. يعني مادام هو عطاك في طابلو هذاك الكود، يعني كاين شنو هو المشكل. ناش المشكل. كيقول لك المشكل فاش كتمشي تقلب على هذاك الكود اللي كتعطيك في ليكرون ديالها، كتقلب عليه في كاتالوج مثلا كتعطيك احرف مثلا او سي بي 8 وهذوك الحروف اللي كتعطيك كتمشي كتلقى المشكل ديالها شي اما الماء ما كيدخلش، الباب ما مسدود، الضو ما دايز، كتعطيك بزاف ديال الامور. المهم كما كتشوفوا هاد لا ماشين ديال بوش هي هذه كما كتشوفوا معايا.
عندها السي حسين هذا المجر الفوقاني ياك، ايوا وعندها المجر الثاني كما كتشوف معايا، وعندها هاد السليله هذه. هاد السليله هذه السي حسين هذه هي اللي كيداروا فيها المواس والعشوقه. خاصها بالماس ولا الشوقه ولا شي ديال الفرشيط. داكشي. وبالنسبه لهاد لي تيروار ديالها كما كتشوف راه ميطال هما، ما كيصديوش. ما كيصدوش. لا ما كيصديوش، اينوكس من الداخل كما كتشوف، والفلفلات ديالها كما كتشوفهم. بالنسبه للناس اللي يلاه خداو لا ماشين وبغاو يخدموها، فاش كيديروا الماعن ضروري قبل ما يخدموها يدوروا هاد الفلفلات بحال هكا. على حساباش؟ باش الا كان شي حاجه هابطه ما تضربش الفلفله. يعني ما تمشي حتى شي حاجه، ما خصها تدور الفلفله ليبر ما يحبسها حتى شي حاجه. ملي عمرها بماعن خاصو يجرب داك يدير بحال هكا. الا كانت كتوشي كيشوف البلاصه اللي كتضرب فيها كيحيدها، فاش كيعمرها بالماعن كيدير لها الطريقه هذه كيدورها. الا كتضرب شي حاجه خصو يحبسها حتى يحيد داكشي اللي حابسها بالنسبه للفوق ولا تحت بحال هكا. وهاد البلاصه هنا راه كيدار فيه الملحه، كي كيعرفوا جميع الناس هنا كدير فيه الملحه. غير الملحه راه كتهز كيلو ديال الملحه، يعني كتخوي الملحه حتى كتعمر هذيك البلاصه وكتخوي فيها الماء يتر ديال الماء وكتسد. ضروري تسد هذه البلاصه هذه. وهذه البلاصه هذه كما كتشوف هنا في واحد بحال الصفايه بحال الشبكه فيه كتسمى فلتر فلتر. هي الفلتر هذا كيجمع كاع داك الاوساخ وداك الشيء وكتحلو بحال هكا وكتحيدو وكتسوسو وكترجعو بلاصتو. هذا السي محمد من وراء كل عمليه ديال الغسل على حساب انت عندك ميزانك بانت لك مكرفسه راه كتحيدو. بان لك عادي راه ما كتمسوش كتخليه هكا. واش هذيك الا عمرها سي محمد واش كتسعل شي بوله ولا لا؟ ضروري خصك ما كيشعل لا بوله ولا بوله لا والو. البوله اللي كتشعل هي الا خاصها البرودوي، خاصها الملحه وخاصها الملمع. تما فين كتشعل لك كتعطيك داك كتعطيك واحد الاشاره بان راه خاصها لي برودوي. وبالنسبه لي ماشين اغلبيه كيجي معاهم هذا الفينيش هذا. الاغلبيه ديال لي ماشين راه كيعطيو مع هذا البرودوي هذا ديال الفينيش هو البرودويات باش كتغسل لا ماشين. غير هاد لا مارك هاد فينيش بالضبط هاد الكحل هو راه شي حاجه كاليتي مزيانه، هو اللي كينقي بزاف. يعني الاغلبيه ديال لي ماشين راه كيجي معاهم هذا، وهذا الشيء اللي كيجي غير باش كتسيرها كتشري لي برودوي ديال غير هذا هو باش كتسير لا ماشين المره الاولى صافي. راه كيجي مع الصابونه وكيجي مع البرودوي. يعني سي محمد كتنصح الناس انهم يحاولوا يستعملوا فينيش حاجه مزيانه ياك؟ فينيش مخيل بالنسبه للفينيش. بالنسبه لهاد البلاصه السي حسين هنايا كيدار فيها دوك الكبسول لا الصابونه هنايا. وديال الصابونه وهنا كيدار فيها البرودوي داك السائل الملمع كيتخوى هنايا حتى كتطلع لك الشكوشه هنايا. فاش كتطلع راك صافي عامر قدام امرتي. من بعد ما ندير هاد العمليه هادي كنسد لا ماشين كنبرونشي مثلا كيكون مبرونشي ليها الموضوع عادي. هنايا كنختار البروغرام اللي بغيت. هنايا كاين هاد الايكو 50 درجه، هذا كيتعطل شويه تقريبا فيه شي ساعتين ونص حتى 3 سوايع. غير هو اقتصادي بزاف. كاين 65 درجه الحراره، هذا كيتعطل شويه في ساعه المجال. وكاين هذا الاخر 45 حتى ل 65 اوتو، هذا اوتوماتيك يعني اي واحد يمكن يديرو كما كانوا المعان كديروا هنايا. هي كديتيكتي المعان واش مسخين بزاف ولا شويه، اوتوماتيك هي كتعرف البروغرام اللي بغات. بالنسبه لهنايا كدير 70 درجه الحراره كدير فيه المعان اللي بايتين مثلا يومين 3 ايام اللي هما لاصق فيهم داك الماده ديال لاصق فيهم داك الشيء محروقين بزاف. هذه هي الخدمه ديالها. بالنسبه لسي محمد 70 درجه اللي كان شي اناء رهيب مثلا رقيق. لا هنا دابا هاد 70 درجه ما كيدارش فيها الدجاج اللي هو ساهل يتهرس او شي حاجه ديال الطين اللي ساهل تهرس، لحقاش درجه الحراره راه كتكون طالعه بزاف. وهنايا كتقفل البروغرام كتكليكي على هنا حتى كتقفل البروغرام اللي بتقفلو كتقفلو على حساب الدراري وليد. هنايا فاش كيشعل لك هاد البوله هادي هنا هاد البلاصه كتقول لك راه التيد ما كايناش. هادي ديال التيد ديال عفوا ديال الملحه. هذه ديال الملحه. فاش كتشعل هذه كتقول لك الملحه راه ما كايناش، فاش كتشعل هذه كتقول لك الملمع راه ما كاينش. صافي هذا الشيء هو. وكتكليكي هنايا كتبدا خدامه لا ماشين عادي. وبالنسبه لهذا الموديل هذا كيما قلت لك راه السيري جوج. هذا السيري جوج سي محمد. سيرونس بليس راه ما كديرش صداع نهائيا. وهذا هو الفيديو ديال اليوم ديال لا ماشين بوش. نديرو شي فيديو اخر جديد ثاني على مرحبا سي محمد، ولكن ما ذكرتناش قلت بلي دايرين فيها بروموسيون. شنو هو لا بروموسيون؟ الثمن ديال هذه دايره 4700 درهم، وكنديروا التوصيل في المغرب كامل. فين ما كان الكليان راه كنوصيفطوا ليه مع الترونسبور اللي كنخدموا معاه دائما مع الترونسبور اللي هو ثقه. وبالنسبه للبيمو راه يقدر الشخص يدير البيمو على ليفريزون على حتى كتوصلوا اولا كيدير فيرمون. والاغلبيه بالنسبه للبلايص البعاد كندير واحد لوبسيون يعني كيفيرسي لك الكليان واحد لامونطو كون كوا راه انتريسي، وداكشي الاخر حتى كيجيب ليه ليبرو وكيكمل ليه لو ريسك ديال. شكرا.
العمليه سهله سي محمد. صافي هادشي اللي كاين. وان شاء الله بقوا معنا راه غنديروا فيديوهات جداد على باش كل ما كانش برودوي جديد راه غنديروا فيديوهات جدد. ان شاء الله. السلام عليكم السلام ورحمه الله.